يا حي الله من جانا، يا حي الله من جانا. هلا حياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبع عام، كيف حالك؟ مساك بخير، الله يعافيك. سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق يا سمينا. سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا. أمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. أهلا بكم عدد ما غرد بلبل وصدى، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. هذه طيبة الطيبة تمد ذراعيها مستبشرة ومحللة بقدومكم، فأهلها وأجواؤها وأشجارها وطيورها تردد أهلا بكم. حل الضياء بحلكم، والمسك عطر أرضنا والعنبر. أهلا بمن جاءنا وشرفنا من جازان الفل والكادي، والساحل والوادي، والجبل الأخضر الزاهي. أهلا بأهل جازان، أهل الكرم والجود والبساطة والوداعة. وأهلا وسهلا بمن شرفونا من عروس البحر، مدينة جدة الندية والبهية. سلام عليكم يا جيرة الطايف، أنتم المصطفى ملجأ الخايف، وحياكم رب الأنام بلطفه، وطاف عليكم بالرضا والهنا طايف. أهلا بأهل خليص الوفية، خليص وقد طاب الخلاص بنخلها، وما غيرها أثواب عز كسانية، بها توأم الماضي العريق وحاضر، تراث وعمران ينوفان عاليا. وأهلا وسهلا بمن شرفنا من مدينة البحر والنخل والصناعة، أهلا بمن أضفى علينا شعورا وشعرا بفن الكسرة والمعنى، ينبع لها السمع والطاعة، وإخلاص من داخل أعماقي، إن غبت عن أرضها ساعة تردني حرقة أشواقي. فأهلا وسهلا بكم بين محبيكم، وشكرا لكم، وعلى تشريفنا بتلبية من دعاكم. نتمنى لكم إقامة سعيدة معنا وبيننا في طيبة الطيبة. حان الوعد وبيوت شعري، مناديب هاجس لجا ضعيف في الموعد حان، يغوص ببحور الجزيلات ويجيب اللي يتشرف كل ما جيت ميدان. شاعر ولا يمكن عن اللازم أغيب، والفكر من قبل أمس يغلي غليان. كل الشعر فكره، كل الشعر فكره ومعنى وترتيب، ينعش صدور غياب بيشن فدان. ما يصرف الا لرجال المناصيب، وزن وثمن ما هو مجرد لمعان. يا مرحبا واهلين مليون ترحيب، ترحيب غالي وانتم اسمى لكم شان. جيتوا من الطايف مواصل وتوجيب، ومن ينبع ومكه وجده وجازان، ومن المدينه دارنا منبع الطيب، وخليص والمقصد محبه وعرفان. حياكم الله عند دوم المواجيب، على سلوم اجدادهم طول الازمان. تفرح وتفخر في جميع الاصاحيب، ولاهان من قدر هالطيب لاهان. جيتم وجيتكم سرور ومكاسيب، جيه ولا يمكن تقدر بالاثمان. ليل وجمع نخبه وضيوف ومعازيب،
ولا الوصل والتكبير والطيب برهان شاعر وكلفني شعر صاحب الديب والالي عذر لقال غالب سليمان. الذين تبوا الدار والايمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجه مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه. ثم قصر الزياره للاخوه وهذا الاجتماع المبارك من زار اخا له في الله يقال له طبت وطاب ممشاك وتبوات في الجنة نزلا. فضل عظيم كتب الله أجركم وشكر الله سعيكم. تشرفنا في هذا المساء بزيارتكم والحديث إليكم واللقاء بكم، فإذا كان للسفر متعة فإن للسفر مكسب وهو بركتكم. اسمحوا لي باسم كل من حضر من خارج المدينة أن نقول لأحفاد الأنصار وجيران النبي صلى الله عليه وسلم كلمات الشكر لا تفيكم شكرا، لكنها دعوات خالصة من قلب محب، من قلب أخي أحبكم في الله ولله. شكرا لكم على طيب استقبالكم وسعة صدوركم، وما لمسناه وما شاهدناه ليس لغريب عليكم، فأنتم أهل للوفاء، أهل للترتيب وأهل للكرم، وعظام جميل لصحبة تدوم بإذن الله تعالى. عطر مثلكم في القلوب ذكرى تسقى بالحب وردا وياسمينا، طيب رعايكم مع الصحاب عهدا مع الأيام يزداد أصالة ويقينا. شكرا لكل من تجاوز عقبة عدم الحضور بحضور من الزملاء والأحباب الذين تشرفنا بلقائهم ومصافحتهم في هذا اليوم الجميل الذي نشهد الله عز وجل أننا لم نأتي إلا محبة في الله ومحبة في لقاء أحبة المحب في الله ولله. اجتمعنا بكم في هذا المكان وندعو الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته. نحن في مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم، من هنا ومن هذا المكان أشرق الإسلام ورفعت راية التوحيد حتى أضاءت العالم بأكمله. فنحن الآن في مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم، فندعو من الله سبحانه وتعالى أن كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا بحبيبنا صلى الله عليه وسلم.